السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعي الأفاضل، أخواتي الكريمات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله يا ربي. اليوم في هذا الفيديو غادي نوريكم بعض الإكسسوارات اللي خدمناها بالجوهر وخدمناها على شكل باش نعملوها يعني تكملة الإكسسوار اللي كتمشي مع القفطان، القفطان، قميص، تكشيطة، اللي خدمناهم على هذا الشكل هذا. هادو les chichons اللي كيكونوا في الكميمات ديال اللي كنجمعوا بهم القفطان، خدمناهم بهذا الشكل هذا. نوريكم بعد الشكل اللي كنت وريت معكم في القناة اللي خدمناهم بالقيطان الذهبي على هذا الشكل هذا. هادو خدمت معكم وريتكم الطريقة كيفاش خدمنا هذا الشكل هذا، وكاين الفيديو كاين في القناة، الا بغيتو تشوفوا ترجعوا تشوفوه تقدروا تجبروا. المهم هاد الشكيلات هادو كنظن مع قوائم ديال التشغيل اللي فيها الحزومه، تقدروا تجبروا هاد الشكل هذا. هادو حتى هما كيجمعوا بهم، يعني كنعملوهم في اليد ديال القفطان وكنزيروهم بهاد الطريقة هادي. انا كيف ما قلت لكم عملت لكم الطريقة من البداية حتى للنهاية كيفاش نعدلوا هاد الشكل هذا. هذا الشكل هذا خدمناه غير بالجوهر، يعني هذا ما يعني الجوهر وخدمناهم بطريقة يعني بحال الاستيك كيتجبدوا. وزدنا لهم بعد هاد الاكسسوارات هذا، يعني خدمنا هاد الشكل هذا. وكاين الالوان على حسب ما بغيتو نتوما تخدموا في القفطان ديالكم. طبعا هاد ال broche هذا كيتخدم حتى هو يدويا، وكاين موجود طريقه ديالو في القناة كيفاش نعدلوا هاد ال broche هذا وتكمله ديالو. عملنا هادو خدمناهم، يعني هذا خدمتهم كنت الشكل ديال الحلق، ومن بعد قلت علاش ما نخدموش نفس الطريقة مادام هذه خدمناها بالعقيق، علاش ما نخدموش نفس الطريقة ونعملوا لها هاد الحاجة اللي كتجي مخدومة باليد. يعني تاخذوا الشوكة مثلا بحال هكذا، شي حاجة تكون اكسسوار تقدروا تستخدموه هنايا. هذا كذلك الاكسسوار كان في الحلق يعني، وخدمناهم بهاد الطريقة هذه كيف ما خدمنا هادو. عاود كذلك هذه شوكه وخدمنا لها اليدين ديالها بهذه الطريقة هذه. كذلك ممكن نعملوهم يعني في القفطان يعني نطلعوا بهم الكميمات ديال القفطان بهذه الطريقة هذه. كاين هذا الشكل هذا كيف ما قلت لكم، وكاين هذا الشكل هذا كذلك حتى هو خدمناه بالبرله الكبيرة. بالنسبة لهذه ممكن تخدموها صغيرة ممكن تخدموها كبيرة على حسب ما بغيتو. شوفوا هذه خدمناها كذلك بنفس الشكل هذا، كذلك هذه الطريقة ديال الخدمة هذه كاينه موجودة في القناة غادي تجبروها. هادو كيمشيو جوج مع بعضياتهم، طبعا الكميمات وحده هنايا وحده هنايا، شكل انيق وجديد وجميل. كذلك حاجة مختلفة على اللي كاينه يعني متواجدة في السوق. شوفوا هذه الطريقة هذه، هذا الشكل هذا خدمناه بالعقيق الصغير، يعني ممكن تخدموه بالعقيق الصغير ممكن تخدموه بالعقيق الكبير على حسب يعني على حسب الرغبة ديالكم. هادو كذلك طريقه ديال الخدمة ديالهم كاينه في القناة، رجعوا غير من الفيديوهات اللي كاينين في القناة وغادي تجبروا هذا الشيء هذا كامل خدمت معكم. خدمناهم هنايا بهذه الطريقة هذه، ممكن ان يعني يتركبوا او ممكن يعني يبقاو، يعني ممكن الا بغيتو تزولوهم او لا ممكن يبقاو. كذلك هذه الفكرة هذه قلت ارى نعملها، يعني ملي كنخدم هذه ممكن انا نقدر نزولها ونخلي غير هذه، يعني بلا ما تكون ديك الميداليه مركبة في وسط منها، اولا الا بغيت نركبها عجبتني انني غادي نركبها فغادي نجي نركبها كذلك بكل سهولة. الطريقة هذه عاود كذلك عجبتني، نركبها هكذا بكل سهولة ونرجعها، اولا ممكن نبدلو مثلا اللوينات، مثلا انا بغيت هذه ننزل فيها هذه، كذلك كنبدل باش تجينا حاجة سهلة. هادو كذلك كيف ما قلت لكم يعني خدمتهم بالعقيق الرقيق كما كتلاحظوا. هادو كذلك عاود خدمتهم بالعقيق اللي مبدل. كنشكلوا في اللوانات وفي الشكالات كيف ما بغيتو على حسب الرغبة ديالكم. هذه كذلك حتى هي خدمتها بالزمرد 6، وخدمت لها هاد الميداليه كذلك حتى هي بهاد الطريقة هذه. يعني ملي كنعملوها كتبقى هذه هكذا هابطة باش كتبان شي حاجة. وبالنسبة للالوان كتخدموهم على حسب اللون ديال القفطان اللي عندكم، سواء بغيتو تعملوه كامل ذهبي اولا بغيتوه هذا، كنخدموهم على حسب الطلب. كامل في الابيض فيهم الحجيرات ذهبيين، كنخدموا بالجميع يعني الالوان على حسب اللبسه اللي عندك، ولا على حسب ممكن نخدموهم يتمشاو لنا مع بزاف ديال الحاجات. هادو كذلك مخدومين باللون الاسود، واللون الاسود كيف ما كنعرفوا حنايا يعني كيتمشى مطلوب. هادو عملنا لهم النقري وعملنا لهم هذا الشكل هذا. كذلك هذا الشكل هذا راه كاين مخدوم الطريقة ديالو كيفاش عاد تخدموها كاينه في الفيديو في القناة. يعني انا ما حرماكم حتى من شي حاجة، كلشي كنوريه معكم، كلشي كنشارك معكم، حتى الطريقة فين تقدروا تخدموها. فانا هذا خدمته حلق، يعني خدمته كشكل اكسسوار، ونقدر نخدم به كذلك القفطان، لان انا هذا العقيق هذا كنخدم به بزاف ديال الحاجات. ممكن نخدم به كذلك فحال البروج في القفطان ونزيد نعمره بالحجيرات، وكيجي شكل مختلف. يعني الورده كتجي يا اما نخليها نشبرها من هنايا ونخليها هكذا على شكل 3D كيف ما كانوا كيقولوا. ممكن انا يعني كنخدم بزاف ديال الحاجات، يعني هذه ممكن نخدم فيها بزاف ديال الحاجات كيف ما وريت لكم دابا. انا خدمتها ما عرفتش شنو كيقولوا لهم، les chouchous ولا التخمال ديال القفطان ولا بزاف ديال الاسماء عندهم. المهم هادو اللي كيجمعوا بهم التكيشطه او القميص او القفطان او حتى الجلابه. بعض المرات كنجبروا عاملين هكذا، يعني تكون عندنا جلابه هماويه بالقميص ديالها بهذا، ونقدروا مثلا نبغيو نجمعوا لها الكميمات ديالها يكونوا عندنا هادو في ال sac مثلا، فقط كنجبروهم كنجبدوهم ونركبوهم هيدا فوق الجلابه، وكتبقى لنا حاجة زوينة كيف ما كتشوفوا مختلفة. يعني ما كايناش منا في السوق بزاف هادو. نقدر نقول وبكل افتخار نقول حاجة خاصة من التصميم ديالي. يعني الفكرة ديالي انني انا عملت هاد les chouchous هذا بالعقيق هذا، خدمته من شحال هادي، ما كانش اصلا متواجد في السوق. كنبغي دائما نخدم شي حاجة مختلفة، كيف ما انا كيعجبني نكون يعني نلبس شي حاجة مختلفة على اللي كاينه في السوق، فكيعجبني ايضا نخدم للزبونات ديالي شي حاجة مختلفة ما كايناش في السوق. هذا مخدومين بالبرله الكبيرة كيف ما قلت لكم، ممكن نخدموها بالكبيره وممكن نخدموها بالصغيره. هذه غير النقري والبرله في البيج في الابيض. هادو كذلك حتى هما حسبيين، ممكن نخدموهم حسبيين بلا ما نعملوا لهم الميداليات، يعني باش ملي نعملوهم هيدا فوق التكيشطه ولا اللبسه ما كيبقاوش يبانوا لنا. وكذلك تشوفوا اللوينات مختلفين فيهم على حسب اللوينات ديال الجلابه او الحاجة اللي غادي نخدموهم بها. باقي شي شكل اخر، باقي هادي اللي هي خدمتها بهذا العقيق هذا، بحال هذا العقيق هذا الذهبي خدمته بالخضر والكرونه. دابا في الضوء ديال الزنقة كيبان فحال، يعني الضوء ديال كيبان فحال ال orange، هو الكرونه. حتى هذا في الكرونه غير فيه بعض الحبيبات مفتوحين وبعض الحبيبات مغلوقين، ولكن في الضوء كيبان فحال ال orange، هو كرونه. مخدوم حتى هو بهاد الميداليه هذه اللي هي كذلك الشكل ديالها ديال البروش، سبق لي وخدمته معكم في القناة. دخلوا للقناة فتشوفوا في الفيديوهات غادي تجبروا ان شاء الله بزاف ديال الحاجات خدمتها معكم قديم، ويعني في الفيديوهات الاوائل ديالي اللي خدمت في هذا العقيق هذا كنت كنخدمو كذلك باش كنعملوه في التكشيطه او الجلابه. هادو هما الاشكال اللي خدمنا حاليا ديال les chouchous ديال ديال القفطان او ديال القميص جلابه، قلنا نخدموهم بعده اشكال. باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو هذا غنخليه هنايا، وان شاء الله يا ربي الفيديو المقبل غادي نوريكم كذلك البروشات اللي سبق لي خدمت معاكم في الفيديو. وطريقه ديال التوظيف ديالهم فين نقدروا نعملوهم. لهاد اللحظة هذه نخليكم ونشوفكم فيديو قادم باذن الله، ان شاء الله يا ربي في صحة وتمام العافية.